كنواهيه الباطنة، أعظمها الشرك بالله سبحانه وتعالى، وهو أنواع. وأهل العلم يقسمونه إلى قسمين، إلى شرك أكبر أو شرك أصغر. فالشرك الأكبر هو المخرج من الملة، وهو أربعة أنواع. النوع الأول الإشراك في العبادة، أن تعبد غير الله وأن تصرف شيئا من العبادة لغير الله، فالله وحده هو الذي يستحق العبادة، ومن دون الله لا يستحق من ذلك شيئا. فصرف أي شيء من العبادة سواء كان سجودا أو ركوعا أو نذرا أو ذبحا أو غير ذلك، هذا من الشرك الأكبر المخرج من الملة، لأنه عبادة لغير الله جل جلاله. النوع الثاني من أنواع الشرك الأكبر هو الشرك في الدعوة، معناه أن تدعو غير الله وتستعيذ به وتستعين به وتستغيث به فيما لا يقدر عليه إلا الله جل جلاله. فإن من التمس عند مخلوق ما لا يقدر عليه إلا الخالق فقد أنزله منزلة الربوبية وأحله محل الألوهية. ولذلك قال الله تعالى: ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. النوع الثالث من أنواع الشرك الأكبر المخرج من الملة هو الشرك في التشريع، معناه أن يكون لك من يحل لك ويحرم من دون الله، فالله جل جلاله وحده هو الذي يحل ويحرم ويحكم، إن الحكم إلا لله وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. فالذين يحلون ويحرمون من دون الله قال الله فيهم: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. قال تعالى: قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وقال تعالى: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. والنوع الرابع من أنواع الشرك الأكبر المخرج من الملة شرك المحبة، فالألوهية تقتضي محبة كما ذكرنا سابقا، فمن أحب مخلوقا كمحبة الله وتعلق به كتعلقه بربه فقد أشرك بالله جل جلاله. ولذلك قال الله تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. فالذين يحبون غير الله حب الإلهية يوكلون إلى ما أحبوا وسيرون مستواه عندما ينادى بهم أن اتبعوا ما عبدتم من دون الله سبحانه وتعالى يوم القيامة. والنوع الثاني من الشرك هو الشرك الأصغر، وهو أنواع كثيرة، منها الحلف بغير الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تحلفوا بآبائكم فمن حلف بغير الله فقد أشرك. وقال: لا تحلفوا باللات ولا بالعزى فمن قال ذلك فليقل لا إله إلا الله